لأول مرة في لعبة رايز اوف كينجدوم تحدي يوتيوبر رايز. التحدي عبارة عن ذكر أفضل وأسوأ 3 قادة من وجهة نظر الشخصية. محمد تحدى انتحاري وانتحاري تحداني، وهل راح يوقف التحدي عندي؟ هذا ما سنشاهده في هذه الحلقة. سلام لأهل السلام. بدون مقدمات، القائد رقم 3 كأفضل قادة في لعبة رايز اوف كينجدومز صلاح الدين. وهل يخفى القمر؟ صلاح الدين من أفضل القادة اللي مكستهم وما ندمت أبدا بتمكيسهم. اللي تابعوا مقاطع سلسلة صراع ال8 يعرفوا كنت شلون أحب هذا القائد، وكنت أعتمد عليه في الحروب والحشود. يكفي فخرا لكل مسلم أن يعتز بصلاح الدين الأيوبي. خلونا نشوف متى استدعيته في تاريخ 2019 شهر 10/20. خلونا ننتقل إلى القائد الثاني. القائد رقم 2 كأفضل قادة مكستهم أو أحبهم أو سمع ما شئت. للحين أذكر أول ما نزلت عجلة رمسيس للعبة كان أول شخص أمكس عجلته بشكل كامل. الفرعون الأكثر شهرة في مصر، هذا القائد المسلم. لو تلاحظون إن القادة اللي أمكسهم أغلبهم مسلمين: صلاح الدين، نبوخذ نصر، ورمسيس. وقريبا إن شاء الله راح تسمعون بزنوبيا. فرمسيس قائد مواصفاته جبارة بكل المقاييس. للأسف إنه ينقص شيء واحد بس، وهو السرعة. لو كانت السرعة موجودة فيه راح يكون متكامل، والكمال لله. استدعيته في 2020 شهر 5 تاريخ 26. ننتقل للقائد الثالث. نعم عزيزي المتابع، واي سنشن أو واي اس اس أو يي سنشن، سمع ما شئت. الأميرال أو الأدميرال الكوري. هذا القائد قصته جدا عجيبة. قائد كان فعلا مخلص لكوريا الشمالية، بحيث أنه تم سجنه مرتين مظلوم، وكان له الفضل في عدة انتصارات بحرية تسجل كانتصارات لكوريا الشمالية. كان الأدميرال الكوري واحد أو رقم 1 في كوريا الشمالية في وقته في الحروب البحرية طبعا. وإذا سمعتوا عن سفينة السلحفاة المسلحة، كانت واحدة من أعظم الاختراعات البحرية الحربية البحرية في ذاك الوقت، بحيث أن اليابان كانت تتفوق عليهم في الحروب بشكل ساحق. كانت عندهم المعدات الحربية، كانت عندهم أعظم الأسلحة المتطورة، بحيث كانت كوريا تستخدم السهام. لكن مع وجود هذا القائد اخترع لهم هذه السفينة. الجدير بالذكر، كنت من سنة تقريبا كتبت سيرته الذاتية، وقررت اني اسوي عنه مقطع كامل في القناة. لكن سبحان الله، قمت اخليه يوم عن يوم واجل المقطع الى يومكم هذا. فاذا تحبون اسوي لكم مقطع عنه اكتب لي تحت في الكومنتات احبائي. بالاضافة في فيلم جدا ممتاز يروي قصته كامل، راح اخلي لكم الاسم في الوصف. الفيلم باسم الأدميرال. انصح الجميع دون استثناء بهذا الفيلم الاستثنائي. بعد مشاهدتك لهذه الحلقة ضروري انك تروح تطالع هذا الفيلم. مكست القائد. على العموم، خلونا نروح لأسوأ 3 قادة من وجهة نظر الشخصية. أسوأ 3 قادة. القائد رقم 3 يوليوس قيصر. قيصر كان أول قائد أسطوري أمكسه في اللعبة، وطبعا تعرفون لذة أول قائد تمكسه ذيك الحزة. لدرجة ان ما ودك تنام من الفرحة. لكن المصيبة، بعد ما مكست القائد كنت اتفقع في الميدان في كل مكان.
لما قلت بس لازم أشوف شنو الغلط. بعدها اكتشفت إن الرؤوس الذهبية اللي صرفتها عليه كلها رؤوس ضيعتها على قائد ما يسوى. إلا إذا كنت في بداياتك في اللعبة يا عزيزي. الاستدعاء كان 2019 شهر 2 تاريخ 24. أسوأ قائد أمكسه. رقم 2 كأسوأ قائد. وينه غريب صح؟ وايز جي. مو في مثل مشهور يقول ومن الحب ما قتل؟ وايز جي ينطبق عليه هذا المثل. من كثر ما كنت أحبه وأبي يكون عندي وأتندم إذا شفت الكل عنده وايز جي إلا أنا. أقول ليش؟ ومن كذي كرهت وايز جي من هذا السبب. لما أشوف اللي يضربون البربر يستخدمونه ويوفرون نقاط حرب أتندم. أقول ليش ما عندي؟ لما أدخل غروب شمس الوادي وأشوف أكثر قائد يسبب ضرر حقي أتندم. في ذيك الفترة لما كنت أشوف وايز جي في الحامية ويسبب ضرر للجميع اللي جنبه أو اللي حواليه هم أتندم. أقول ليش ما طورته؟ صراحة يعني بدون مبالغة كان هذا أكثر قائد ودي أمكسه في اللعبة. ليت الشباب يعود يوما. نجي للقائد رقم 1 كأسوأ قائد في القائمة. السيد سيد حسين، تتابع المقطع؟ أفضل قائد في اللعبة على الإطلاق السيد. قوية. أسوأ قائد وعندي له نظرة شخصية لوهار. طبعا في لهذا القائد قصة وراح أقولها لكم بجدارة. أصنفه كأسوأ قائد. طبعا صاحبكم عسول في 2019 كان عنده لوهار أقوى وأسرع قائد في اللعبة. أقوى وأسرع قائد ميداني كان عندي في اللعبة يا جماعة. كان لوهار عندي الأسطورة الملحمي. تدرون قبل اللعبة ما فيها اللغة العربية، فما كان في أشخاص تشرح مهارات القادة، فكنا نقرأ المهارات كأنها طلاسم والعياذ بالله. كنا نقرأ هذه المهارات اللي تشوفونها الحين سهلة، كنا احنا نقرأها طلاسم على ذيك الأيام. انزين، المضحك المبكي ما كنت أنا الشخص الوحيد الأضحوكة في ذاك الوقت. لما جاء اليوم اللي انتبهت لشخص في الدردشة يقول جعلوني أضحوكة، يعني جعلوني مسخرة لأني طلعت في الميدان بلوهار. أنا حرفيا بعد ما قرأت هذا التعليق في الدردشة، تعرفون المثل اللي يقول تمنيت الأرض تنشق وتبلعني؟ كنت هذا الشخص كان هذا الشخص يتكلم واسمعي يا جارة، كأن كان الكلام وجهنا لي مباشرة. يا جماعة تعرفون الشعور اللي تحس فيه انت غبي؟ كان هذاك الوقت كنت أحس اني أغبى واحد في اللعبة. ومن هذاك الوقت بدأت رحلتي في السؤال عن المهارات ومتابعة المحتوى الأجنبي بشكل مستمر وغيره، إلى أن وصلت إلى هذه المرحلة في معرفة مهارات القادة. يا أحبائي، هذا كان كل ما في مقطعنا لهذا اليوم. قبل لا أنهي مقطعنا اليوم، ما راح يوقف هذا التحدي عندي، وقررت أني أوجه التحدي إلى عاصم صاحب قناة عرب جيمر. ممكن أغلبكم يعتقد إن في مشاكل بينه وبين عاصم، لكن راح يبين هذا الشيء. إذا قبل التحدي فمعناته ما في أي شيء بينه وبينه، أما إذا رفض التحدي وكلكم خبر. إلى أن نلقاكم في مقطع قادم. كان معكم عسول. لحظة، لايك، اشتراك إذا كنت مو مشترك. في أمان الله.